السلام عليكم البنات، كديرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي في امان الله. المهم البنات بقاو معايا، غادي نشارك معكم شي فطائر تركيه كيجيو ساهلين مالين وزوينين لرمضان ودغيا دغيا كيوجدوا. هانتوما معايا البنات. برافو امين. Monte de l'autre côté, toi. On fait ça. Et après, Hello Elise. Tati. Gel. Tati. فالبنات هذا الخبز هذا ولا oui تبارك الله والصلاة على النبي زيون. شنو سميتو؟ Pide. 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 Pide سميتو pide البنات pide. Ramazan pidesi. سميتو رمضان pidesi. راجلي الا ما عندوش هذا Il casse un œuf dessus. راجلي الا ما عندوش هذا الخبز هذا ما يفطرش، ضروري خصو الخبز بحال هذا ضروري. البنات هنا غنزرب لكم الفيديو باش ما يجيش طويل. هنايا عندي كاس ديال الحليب وبيضه وكاس ديال الزيت وجوج كيسان ما يعادل جوج كيسان ديال العنبه من ماء غازي، ضروري هو اللي كيخلي داك الفشفاشه في البوريك، وشوية ديال المليحه. وهنايا البنات عندي الحشوه ديالي، الكفتة déjà طيبتها مع شوية ديال البصله وهطرتها على حسب الذوق، ومن بعد درت هنايا شوية ديال الفرماج وكنخلط كلشي. وهنا كنجيب الورقة ديال الفيلو ديالي كيف ما كتشوفوا البنات، ضروري كندهنها شوية بالزيت الاولى والثانية والثالثة كندهنوهم بالزيت، ولا الاولى والثانية على حسب نتوما الورقة ديالكم شحال، حيت باش كتجينا ديك المقرمشه باش الزيت كتقرمشها. كنزيدو الثانية وكندهنوها عاوتاني بالزيت. ومن بعد البنات كيف ما كتشوفوا انا درت غير جوج، نتوما تقدروا ديروا حتى ثلاثة. وانا هنايا عاد وليت الثالثة عاد وليت كنسقيها بهذاك داك الخليط اللي صاوبنا بالماء غازي والبيض. وهنايا كندير 5، انا درت غير 5، جوج بالزيت وثلاثة مسقيين، وعاد كندير الحشوه ديالي وعاد كنبقى نطويها بهذا الشكل هذا البنات كما كتشوفوا معايا. ساهل ماهل ودغيا كتوجد وكتجيب بنينه. بالورقة ديال الفيلو راه موجودة عندنا، تقدروا ديروها حتى بالورقة ديال البسطيله، موجودة في مرجان راه كدير غير 20 درهم. وهنايا البنات زوقتها هكا، وانا غندوزو الحشوه الثانية كتجي حتى هي ساهله. انا عندي هذا الفرماج هذا فرماج الترك، وعندي هنايا شوية ديال les épinards، هذا الفرماج هذا كيف ما كتشوفوا، عندي شوية ديال الفرماج، انواع الفرماج اللي عندكم المهم نتوما. ونعاوتاني نفس الخليط، كندير نفس الخليط ديال الاول اللي كندير، ما بغيتش نشارك معكم عاوتاني باش ما يجيش الفيديو طويل. كنديروا نفس الكمية ديال الخليط الاول عاوتاني، وكنمشيو كندهنوا عاوتاني 3 بالزيت الرومية عاد، وكنبقاو نديروا عاوتاني هذا كما كتشوفوا 3 ولا 4 ولا شحال ما بغيتو، باش كتجي مقرمشه، كتجي مقرمشه، كتجي زوينة كما كتشوفوا معايا. هنا انا وحده pâte feuilletée، وحده كاملة درتها، درت ما عقلت شحال فيها، المهم واش المهم ما عقلت شحال فيها، المهم درت النص هكا والنص فوق الحشوه كيف ما كتشوفوا معايا البنات. هنايا انا درت الحشوه ديالي les épinards والفرماج، ومن بعد عاوتاني غادي ندير نفس الطريقة اللي درت من التحت. عاوتاني غادي ندير الورقة الاولى، عاوتاني غادي ندير الورقة الاولى البنات كما كتشوفوا. دغيا وكيجي صراحة كيجي واعر واعر كيف ما كتش. عاوتاني كنبقى نسقيها عاوتاني بهاد الخليط هذا، ومن بعد حتى كيبقى واحد 3 ولا 3 ولا 4 الوراقي للخاره، عاد كندير فيهم بالزيت الرومية كنبقى ندهنهم باش كتجي الورقة مقرمشه. 3 ديال من التحت قبل ما نديرو الحشوه ديال بالزيت الرومية، ومن بعد عاد كنديرو نزيدو الوريقات الاخرين عاوتاني وكندير لهم داك السائل، ومن بعد كنزيدو هاد الحشوه هادي بهاد الطريقة كيف ما كتشوفوا معايا. ومن بعد البنات حيت كنكمل كيبقاو لي شي 3 الوراقي الخاره، عاد كندهنهم بالزيت كيف ما غادي تشوفوا معايا باش كيعطيونا داك التقرميشه، حيت ديك الزيت هي اللي كتعطينا التقرميشه. وبهذا الخليط هذا كنفزقوا la pâte ديالنا، وكتجي واعرة واعرة واعرة، وكتجي ساهله ودغيا كتوجد في رمشه العين البنات. المهم انا غير قلت نشاركها معاكم علاش لا. وهنايا كنبدا نسقي، هنايا كنبقى ندير الزيت حيت صافي. عاوتاني كنزيد الاولى والثانيه، على ما اظن كنت زدت ثلاثه، باش هكا كتجينا واحد التقرميشه واعره. عاوتاني كنزيد، خصها ضروري. تبارك الله راه ال paquet فيها بزاف، راه ما عرفتش شحال من وحده فيها. وانتم عينكم ميزانكم البنات. ومن بعد كنكملوا. شوف انا على ما اظن درت شي 4 ولا 4 ولا 5 باش كتجي مقرمشه. وهنا البنات دهنتها شوية بالزويته، عفوا دهنتها شوية بالبيض، بالصفر ديال البيض، باش كيعطينا واحد اللون، ومن بعد كنزوقها بشوية ديال السمسم كيقولوا له الزنجلان وحبه السوداء. حبه السوداء راك شتي معروفة زوينة، منا كتعطي المنظر ومنا كتفتح الشهيه. راه حتى العين كياكلوا، راه في رمضان راه العين اللي كياكلوا، راه ماشي الكريشه. هانتوما البنات صراحة كتجي واعرة كتجي زوينة. شفتوا كي جات البنات فنه غزاله تبارك الله ما شاء الله. وهنا البنات ما نساوش الوليدات الصغار البنات، ما نسيتهمش ضروري، ماشي غير حنايا نقيلو صايمين حتى هما نصيموه معنا، لا البنات ضروري الوليدات الصغار نديروا لهم داكشي اللي كيبغيو. هنايا درت لهم هاد les madeleines هادو حتى هما. دابا ما شاركش معكم la recette، دابا نشارك معكم ان شاء الله مرة اخرى. كيجيو واعرين كيحمقوا واعرين ومفشين البنات. وهنايا زدت لهم شوية ديال la crème من الفوق الوليدات بحال كي يقدروا ياكلوها، وزوقتهم شوية بكاوكاو مهرمش كيف كتشوفوا بحال هكا كيقدروا ياكلوهم. و تنساوش الوليدات الصغار ضروري حتى هما البنات كيجيو واعرين واعرين. دابا نشاركها معاكم ان شاء الله مرة اخرى ان شاء الله. كما كتشوفوا كيجيو هائلين. شوف ولدي، شوف ليديدات ديالو كيستنى غير فوقاش نعطيه كيفرحوا حيت كنديروا لهم هادشي وداكشي حتى هما كيفرحوا. ضروري خصنا نفرحوا الوليدات شو كيستنى مسكين. المهم البنات حتى لهنا كيسالي الفيديو ديالي، كنقول لكم رمضان مبارك سعيد، مع السلامة.